بسم الله الرحمن الرحيم. يا بديع يا رفيع إن الله عزيز حكيم. يا مفيد يا مدبر إن الله عزيز حكيم. يا حنان يا منان إن الله عزيز حكيم. يا بعيد يا قريب إن الله عزيز حكيم. يا مريع يا سميع إن الله عزيز حكيم. يا هادي يا باقي إن الله عزيز حكيم. يا وكيل يا كفيل إن الله عزيز حكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميانا. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا رب يا رب يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله يا الله. العليم يا عليم هو العليم أنت العليم يا الله. الرحيم يا رحيم هو الرحيم أنت الرحيم يا الله. يا الله
حاسد. يا الله يا الله يا الله، يا باسط يا كريم يا وهاب يا غني يا مغني، يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم، يا جميل يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رؤوف، يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين، يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين، يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا الله يا الله، يا منان يا ديان يا برهان، يا جميل يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رؤوف، يا معروف يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة يا رسول الله. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة صلى الله عليه وآله وسلم. يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم فشفعه في. يا وهاب يا الله، يا وهاب يا الله، يا رزاق يا الله، يا رزاق يا الله، يا رب يا الله، يا رب يا الله. سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق البارئ، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم. صلى الله سبحان الله، صلى الله سبحان الله. يا قادر يا مقتدر، يا مقدم يا مؤخر،
يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا رب يا الله يا رب يا رب يا الله يا رب يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا رزاق يا الله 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 يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم سبحان الغني المعجز سبحان الفاضل الشكور سبحان الغني القديم سبحان ذي الجلال المبين صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا لا إله إلا هو العزيز الحكيم اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة صلى الله عليه وآله وسلم يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي بسم الله الرحمن الرحيم يا بديع يا رفيع إن الله عزيز حكيم يا مفيد يا مدبر إن الله عزيز حكيم يا حنان يا منان إن الله عزيز حكيم يا بعيد يا قريب إن الله عزيز حكيم يا مريع يا سميع إن الله عزيز حكيم يا هادي يا باقي إن الله عزيز حكيم يا وكيل يا كفيل إن الله عزيز حكيم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميانا الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط
بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا رب يا رب يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله يا الله. العليم يا عليم هو العليم أنت العليم يا الله. الرحيم يا رحيم هو الرحيم أنت الرحيم يا الله. يا الله يا الله يا الله. يا سلطان يا مستعان يا محسن. يا الله يا الله يا الله. يا باسط يا كريم يا وهاب يا غني يا مغني. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا جميل يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رؤوف. يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا الله يا الله. يا منان يا ديان يا برهان. يا جميل يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رؤوف. يا معروف يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة يا رسول الله. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة صلى الله عليه وآله وسلم. يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم فشفعه في يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا رزاق يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله. سبحان القاضي الأكبر سبحان الخالق البارئ سبحان القادر المقتدر سبحان الله العظيم. صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله. يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا رب يا الله يا رب يا رب يا الله يا رب. يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا رزاق يا الله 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 يا وهاب يا الله
الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله. العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. سبحان الغني المعجز سبحان الفاضل الشكور سبحان الغني القديم سبحان ذي الجلال المبين. صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله ربي لا أشرك به شيئا لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة صلى الله عليه وآله وسلم. يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بديع يا رفيع إن الله عزيز حكيم. يا مفيد يا مدبر إن الله عزيز حكيم. يا حنان يا منان إن الله عزيز حكيم. يا بعيد يا قريب إن الله عزيز حكيم. يا منيع يا سميع إن الله عزيز حكيم. يا هادي يا باقي إن الله عزيز حكيم. يا وكيل يا كفيل إن الله عزيز حكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميانا. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم
كنتم والله بما تعملون بصير. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا رب يا رب يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله يا الله. العليم يا عليم هو العليم أنت العليم يا الله. الرحيم يا رحيم هو الرحيم أنت الرحيم يا الله. يا الله يا الله يا الله. يا سلطان يا مستعان يا محسن. يا الله يا الله يا الله. يا باسط يا كريم يا وهاب يا غني يا مغني. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا جميل يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رؤوف. يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا الله يا الله. يا منان يا ديان يا برهان. يا جميل يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رؤوف. يا معروف يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات
اللهم إني أسألك وأتوجه إليك اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة يا رسول الله اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة صلى الله عليه وآله وسلم يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي اللهم فشفعه في يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا رزاق يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله سبحان القاضي الأكبر سبحان الخالق البارئ سبحان القادر المقتدر سبحان الله العظيم صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا رب يا الله يا رب يا رب يا الله يا رب يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا رزاق يا الله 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 يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم سبحان الغني المعجز سبحان الفاضل الشكور سبحان الغني القديم سبحان ذي الجلال المبين صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا لا إله إلا هو العزيز الحكيم اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة
صلى الله عليه وآله وسلم: يا رسول الله، قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي.